أنتم كأبناء باكستان هل تشتاقون إلى القدس؟ هل ترغبون في زيارتها؟ متى سنراكم في أرضنا؟ إن شاء الله يأتي يوم لما نحن نأتي إلى الأقصى، وهو يوم قريب، ونحن لا نريد نأتي إلى الأقصى ونقول لهذه الظالم والجابر والقاتل لإسرائيل أنت تؤتي لنا. إذن جواز الباكستاني فيه مفتوح، لكن كتبت على جواز الباكستاني ممنوع السفر لإسرائيل. نحن لا نريد نأخذ تأشيرة ولا نريد نأخذ إذن من الإسرائيليين لكي نحن ندخل في الأقصى ونأتي عند إخواننا في فلسطين. لا، إن أنت تسأل فقلبي يريد يأتي بعد ليس دقائق، بدون اللحظة نحن نريد نأتي في أقصى ونصلي في الأقصى ونلتقي مع أهل فلسطين ونلتقي مع شباب فلسطين وأطفال فلسطين. ولكنه موقف الباكستان واضح للدنيا، نحن لا نسافر إلى أرض المقدس إلا نحن نأخذ تأشيرة والإذن من سفارة فلسطينية من دولة فلسطين، وإن شاء الله بإذن الله تبارك وتعالى يأتي يوما قريبا لما إن شاء الله الفلسطين هو الحر ودولة فلسطين موجود والأقصى هو الحر، ونحن نصلي في الأقصى بإذن الله تبارك وتعالى بإذن أهل الفلسطين، ليس بإذن الإسرائيليين وليس بإذن هذه القاتل الجابر والظالم الذين يعملون الظلم من الأطفال إلى الزعفاء ومن النساء إلى الرجال. لا نقبل أبدا حتى دولة الفلسطين حرة وقوية يأتي في العالم، وإن شاء الله هذا وقت القريب.